التفاعل مع صور الأحلام أو الرؤى، ولكن سيكون هناك مجال للتفاعل مع ذلك. وفي الواقع، أثناء التأمل، إذا كان ذلك أمراً مثيراً للاهتمام، وإذا ظهرت صورة مشحونة جداً وتبدو مرتبطة بشيء بدأ كحالة انقباض أو عاطفة ثم ظهرت تلك الصورة، أنت تعلم أنه لا توجد قوانين هنا يمكنك أن التفاعل معها. أعتقد أنه يمكنك القول إن الفكرة ربما تكمن في أن يكون الأمر جديداً وحيوياً أو عميقاً، لا آلياً ومألوفاً ومكرراً كما هو الحال دائماً. إذا شعرت أنك عالق في نفس الروتين بينما تستمر في استخدام نفس الديناميكية، وقلت أنا في نفس الديناميكية، فربما تكون قد وقعت في شيء من الرتابة. حان الوقت كما كنت أقترح لتوسيع نطاق الرؤية والابتعاد قليلاً والعودة إلى شمولية تجربتك مع تركيز أقل على ذلك الشيء الواحد ورؤية ما سيحدث. لكن لا توجد قواعد صارمة. هل تعلم أنت إنها في الحقيقة أنت تعلم أن هذه التأملات تشبه قليلاً المغامرة في برية تجربتك الخاصة، حيث تتبع إرشادات بمرونة، أحياناً تلتزم بها لأنها تلامس روحك، وأحياناً تنطلق بمفردك. أحياناً يفقد الناس مسار ما أقوله لأنهم غارقون تماماً في استكشافهم الخاص. ممم، وشيئاً فشيئاً تبدأ في العثور على طريقك، وتبدأ في التعرف على تضاريس الصمت والسلام وتضاريس الكثافة واللمس، وتصبح أكثر دراية بما هو دفاعي وآلي، وما يجب فعله أو عدم فعله. ممم. لذا لا توجد إجابة واحدة محددة لسؤالك. أريد أن أقول إن الأمر قد يكون أياً منهما. قد يكون من الصواب التفاعل مع الصورة، أو قد يكون من الصواب الابتعاد عنها قليلاً لتشعر أكثر، أو في اللحظة التي تكون فيها منخرطاً في ديناميكية دفاعية كما تصفها. ربما فجأة تقول: حسناً، سأشعر فقط بما يحدث في منطقة قلبي أو في ذلك المكان الذي يكمن فيه الغضب، أو لا أعلم، أنا أقول ذلك عشوائياً، أو الخوف. سأخاطر فقط بالشعور بذلك أكثر قليلاً واو. وكل ذلك سيحدث من تلقاء نفسه. تأتي الصورة، فتتركها تأتي، وتكون الكثافة هنا، والدفاع هنا، والضعف هنا، ولا شيء هنا. لا أستطيع حقاً أن تعلم هذا اليوغا. بطريقة ما، الدعوة هي، على الرغم من أنني أقترح القيام ببعض الأشياء، إنه يحاول حثك على رؤية أنه لا بأس من عدم القيام بأي شيء، والسماح للتجربة بأن تمضي فحسب. لكنني أعتقد أنك لا تزال تتصارع مع فكرة. حسناً، ماذا علي أن أفعل؟ أنت تعلم ماذا أفعل بهذه الصورة؟ ثم تراودني فكرة حول الضعف في مقابل الدفاعية. حسناً، هذه مجرد أفكار في الواقع يمكنك حتى تجاهلها. أنت تعلم، يمكنك مقاربة هذا الأمر وكأنك لا تملك أي فكرة عما يسمى بالضعف وما يسمى بالدفاعية. فقط كن مع الجسد بصدق. في حالتك، تجد نفسك تنتقل إلى التفكير: هل هذا ضعف أم لا؟ العودة إلى الشعور بجسدك وممارسة ذلك اليوغا قد يكون أمراً صعباً جداً في بعض الأوقات، لأنك ستواجه عادة راسخة وعميقة جداً تحاول من خلالها ترتيب أمورك عن طريق التفكير. لكن ستطور قدرتك، وهي قدرة جميلة لنا كبشر، على الشعور. أنت تعلم، الشعور حرفياً، ولا يجب أن يكون للأمور الصعبة. يمكنك البدء بمجرد مشاعر بسيطة مثل انظر، لمس وجهي، مشاعر بريئة جداً، التنفس، درجة حرارة الهواء على بشرتي، صوت إيلين، وبالطبع في تلك اللحظة التوتر، لكن التوتر الجسدي هذا آمن تماماً. إنه ليس مريحاً، لكنه في كتفي. فقط الشعور بأشياء كهذه. وربما إذا انجذبت إلى الأمور العاطفية للغاية، اذهب إلى هناك قليلاً، لكن عد بعد ذلك إلى الأمور الأكثر بساطة وهدوءاً.
ثم حاول أحياناً التواصل مع الرحابة مع الصمت. أنت تعلم، تخيل أنك رائد فضاء ينطلق حرفياً بمركبته الفضائية بعيداً عن كوكب الأرض، وهو كوكب مارك، المليء بالكثير من الأشياء المختلفة التي تحدث هناك. تستقل مركبتك الفضائية وتنطلق بقوة، وهو أمر ليس ممكناً دائماً بالطبع، ثم تصبح في المدار. تدور حول كوكب مارك البعيد، ولم تعد منخرطاً في جاذبيته. أعني أن هذه مجرد صورة وليست ممكنة حقاً، لكن من المثير للسخرية أنه إذا استحضرت تلك الصورة فقط، فيمكنها أن تأخذك بسحر إلى مكان يدور حول كل هذه الأعباء الثقيلة.